نتفكر ويدما نتفتوى قوال النستيتي كتنقرا لي والقا عوي ميستر أولا تفتوى قوال النستيتي قبل بخات تفكر قوال النستيتي تهلي أزوم لما أنت النقركا شدشتا ميسترات تناقر خايا كتنعقاكا ايا لا أخالنا ورا خورون كقنس لا لخيل أزوم شدشتا نقرات كتنقرا والخاي برقز أفقراوي هوت منم عينة ميستر منم عينة متحوى كهل يولي نجرجن أزوم لما أنت النجرة كان نجرات بقول نستيتي لنعرق كان لقول نستيتي فاتيمو لي نجر ميسترات يك نجرك لما أنت هم تخل جزيل نجرك خبيد ميسترك نجرك ما تعنيه كوا خالد اللي نجر تالي جمع فيديو لايك يرقم جماري سلامات حواتي دحنا جكم لما أنت وين هم تلفلت بتطبق حساب تمليسان إيهو نشانالي حدشت لكم دماء شانالي سبسكرايب بمقار بيت سب مخر أوزي شانال تفلاليو فقراوي مخرطات تقنيلو شانالي سبسكرايب جيرهم بيت سوخنو شانالي سبسكرايب جيرهم لايك جيرهم أو كومنت تطبقات حساب تتصحفوا لي بيت سوي دماء بتعمي غني اللي بتعمي الفوتيكم أوزي شانالي زي دماء هم تتفلتوا بوزحات مسترية اللي نقرأكم لله سلازي لايك مقوار أي كباي حواتي لايك بمقوار جمرو اتنا مجمرانة طوي لقوال النستيتي اللي نقر عوي مسترتها اللي حاويت أيو اسخار قزانيا اللي يخون قالو نقر فتسيم هاك تنقرأي بالخي ويدما سلانا يخالي سمعكا طبقو لي خونا سمعيت حما عينة سمعيت لأتوكا نقر تخوينو فتسيم ها لقوال النستيتي بتشا خوني لما نمي نقري بزعواخا طبقو يخون خويني أخوتو لنقر لساوي خون لقوال النستيتي لتات فتوى كتنقرأي بالخي مخنياتو إذا نكير خيا مالتكو تقولوا لها أقوليها لك تري إذن كوسال كي تستعلت خاليات تسخا قولوا لني إني حسرتني إني يتولى لها نجرجن إسخابل نجر خيا قطرجن أفتا قولوا لها كتاتكر سلال تخل إذن لك قولوا له ويدم حسرت فتيمها منكر دوبل إذا قلت له خدمة همي مسؤولك حوي خلتنا دك سوات قولوا لني إن أيوب كننا قروا لين دلي نجر ويدم ما سب كفلت لنا لين رولي نجر نين أيوب إيفن أنحنا بعلنا كوكنا استوسوت للناسي متشوت ليه بنا نجر إني إن أيوب خلتنا دك سوات قولوا له ليه ولو فتم الخوانة ودسة سلاليله بس دم فيزيكال كخوني خال ملك كخوني خال أمنا كخوني خال للنا يخونتات كخوني خال بزحات نجراتني يوم لسوات كنا كفلهم لين خال مستري لنا بعلنا طرح قاري له نجارات بزدما ود تبعتي مستمخون خمتن كوا خالد بنجر كوا خالد اللي نجر تعيو لمعلقة تقطع عينة ودي بك كونفيدنس للك عينة ود تبعتي كتخوني لقبك تلي خوينكن زوم نجارات زوم ناوت أنا هم زعينة قولني إني أنا كهم زلولا تشكرني إني أنا كفاينانشال حسرتني إني نابلقة سؤال خزر قف فبالخلال لك نجارت نجارت خون حوي تنعقك أيام مخنياتو قال نستيتي خلك زي هم تلولكم كابخا كونفيدنس اسخا كابا لحشخا مخوانخا كتريعة بتعميات دلي لزكو أي حواتي تسمعتهم ود تبعتي كل أخود يلقبر لبهاد مخنياتو ود تبعتي نات إنكارة تمثاليت سلالخونة أي ود تبعتي نات إنكارة تمثاليت بتشخوني ود تبعتي مرح سلالخونة هم تقولي جزيلو لكم ود تبعتي بزح نجار provide سلالقبر أبي ساب أو هيوت وشتي even أو حداركو ود تبعتي أي كل نجار ما نيجيرو لمرح سلازي دما بازي ود تبعتي كل أو خود يلبهال سلازي حاوي للكات أجمعت للكا قدلتات زرقفة بالخام النجار أيدلي أتهم قدلتاتني يوم تولم برقت نابهريا وقدلتات تخينو اسخاك تشنفو قطري ليتي كتعرني إكا كتلوت تمكرني إكا إزي اسخاك تقورو للكا نقريو تلي خوينكن لخالي إساو قودو لخاس للنقرخا أنا هم زعينت أقامني إني أنا فيزيكالي أنا فاينانشالي حزرتني إني لخاس للواقعخا سلام مستراتخا زرزر لبالخاقن تمتقو نقر يابلخاي إذا قوال نستيت زي أول إذا كتسمعتلا إنا نعاقت كان إنا رحقت كان خورخا وننا ورد خاس للتخد كاهم زعينة تجوار دما كتقطعبني إيكا إذا كتكبر تلقى دما خورقة حليقة ما تشرتونها بسول ودي خاتخوت مخريات دما حوي قال النستيتي تركفو ودي تاوعتي سلال تدلي اسخازم قدلتات زياتهم كتنقرات تلقى أو هم يجيرك دقوفوك يخلي هم زعينتكو قدلوني أو بمنتي عقمو كم حدا درني بمنتي عقمو كدقوفو يخل إلا يتحسب سلازي دما للكا قدلتاتني يوم الخل حسوقا يوم نقرات بعلقة بينخا بمزعر لكتام محيشو موكر إذا كتكبرت لخا تنكرر مسيلخا كترقت لخا أو زاقوال النستيتي زي حوي أواخا كدقف ملؤ تسفا أيو لهليا اسخاون بسول ما تشورد لخون خاود تبعتي مسيلخا كاو الحشقا مسيلخا إخا ترأيا مغنياتو اتشكراتخا بعلقا يوزخايو ناو علقا تشكر ناو علقا ميستر اندحر لمانم ليتناقر خدما مانم كفلت أي خلي كتلوت أم ليتخولو نقرات تخوينم دما أنا همز عينة ود سوية لخا تقبيلخا بكونفيدنس كتحلفني إكا نما جمرانة طوي إزي آيا
እታ ካልአይቲ ነጥብ ድማ ኣሕዋትካ ወይ ድማ ዕርኽትካ ቤተሰብካ ክኾኑ ይኽእሉ ስለናያ ልሃቡኻ ኣስተያየት ወይ ድማ ርእይቶ ብርግጽ ዕርኽትካ ቤተሰብካ ለኣኻ ቀረባ ልኾኑ ሰባትካ እዮም ናያቶም ሓሳብ ክትሰምዕ ተለኻ ለኣኻ ዓብዪ ዋጋ ለለዎ ነገር እዩ ምክንያቱ ቀረባ ኣብ ጎንካ ለለዉ ቤተሰብካን ዕርኽትካን እዮም ናዮም ለይትሰምዐሉ ምክንያት ድማ ኣይህልያ መብዛሕቴና ግን ድማ ሓወይ ስለዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ቤተሰብካ ዕርኽትካ ዘመድካ ልኾነ ሕማቕ ነገር እዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ እኳ ከምዚ ዓይነት እያ ኣብዚ ኮን ፈልጣ ኢና ኢሎም እሞ እስኻ እንደገና ሕድሕድ ልወለካ ዝርዝር ረቢልካ ትነግራት ኮንካ ሓወይ እዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ኣብ ዕርኽትካ ዲ ኣብ ቤተሰብካ ዲ ለለዎ ኣመለኻኽታ ልተቐየረ እዩ ልኾን ኔጌቲቭ ስለልትነግራ ኣለኻ ለኣቶም እውን ብኔጌቲቭ ብሕማቕ ዓይኒ ልክትሪኦም ኢኻ ጌርካ ለለኻ ስለዚ ድማ ሓወይ ምንም ዓይነት ኣስተያየት ሰሚዕኻ ምንም ዓይነት ርእይቶ ሕማቕ ነገር ዋላ ተሰሚዕኻ ሓፍቲ ከምዚላትኪ ዓርከይኮ ከምዚ ኢሉኪ ካብ ሞያል እስኻ ክተመሓይሾ ትደልዩ ነገር ታልዩ እሶም ከምለይ ነገሩካ ምሲልካ ከምዚ ዓይነት ባህሪ ሲ ተትቀየሩ እዮ እንታይ ይመስለኪ ኢልካ ብጥበብ ዝተመልኦ መንገዲ ክተረድኣን ክተዋግዓን እዩ ለለካ እምበይ ሓፍተይ ከምዚ ኢላትኪ እነይስ ከምዚ ዓይነት ባህሪ እኒኦ ኢላትኪ ዓርከይ ከምዚ ርእያ ኢልኪ ትብላት ኮንካ እዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ትፍቅርኹም ዓውዩ ኣብ ሓዳር ኣብ ልወጻሕኩም ልሰዓት ሕድሕድ ዘንልበልካየን ሕማቕ ነገራት እሳ ፈጺማ ኣይትርስዓኒ ኢቭን እኮ ልተነገሩ ነገራት እኮ ኖርማል ክኾን ይኽእሉ እዮም ለኣኻ ምንም ዓይነት በቃ ብቕንዕና ልተወግዐ ዓይነት ወግዑ ካስ እስለኣ ኸይድካ ዝርዝር ኣቢልካ ክትነግራት ኣለካ ሓዊ ታጓል ኣንስተይቲ ትቕበለሉ መልክዑ ልተፈለየ ክኾን ይኽእል እዩ ኣብታ ጓል ኣንስተይቲ ሳ ኖርማል ልክ ይኾን ይኽእል እዩ ትስኻ ኖርማል እዩ ኢልካ ተዋግዕ ለለኻ ወግዒ ስለዚ ድማ ብልተኻለካ መጠን ድማ ካብ ቤተሰብካ ልመፁ ኣድናቆት ይኹኑ ኣድሌት ለይኾኑ ኣስተያየታት ክኾኑ ይኽእሉ ለኣኣ ልተውሃዋ ርእይቶታት ጽቡቓት እንድሕር ለይ ኮይኖም ተለይቲ ነግራ ይምረጥ እታ ሳልሰይቲ ነጥብ ድማ ስለናያ ልሰማዕካዮ ጽቡቕ ለይኾኑ ርእይቶታት እዚ ካብ ማንም ሰብ ክመጽ ይኽእል እዩ ስለናያ ልሰማዕካዮ ኣድላይ ለይኾነ ወይ ድማ ጽቡቕ ለይኾነ ሓሳብ እከለኩ ከምዚ ልኪ ኣይትበላ ካብ ካሊእ ሰብ ሕማቕ ነገር ክትሰምዕ ተለኻ ልዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ጠበቓ ኮንካ ክትከራኸረላ ኢለለካ ምክንያቱ ኣፍቃሪትካ ስለልኾነት ስለዚ ተኽኢልካ ክትከራኸረላ ክትሰምዕ ለይብልካ ስለናይ ሕማቕ ነገር ተሰሚዕካ እውን ፈጺምካ ክትነግራ ይብልካ ማንም ሰብ ምስኣ ምዃንካ ኣፍቃሪትካ ምዃኑ እናፈለጠ ናዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ኔጌቲቭ ነገር ክነግረካ ፈጺምካ ከይትፈቅደሉ ስለዚ እዚ ነገር ክተስተኻኽለኒ ኢካ ነገር ግን በቃ ብልኾነ ምክንያት ስለናይ ሕማቕ ነገር እኳ ተሰሚዕካ ከይድካ ክትናገር አይብልካ ልዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ እኮ ክትሕልዋ ኮን ኢካ ካብ ብዙሕ ነገር ካብ ሕማቕ ወረል ዋዕሉ እቲ ልሰማዕካዮ ነገር እኮ ለሓለፈ ታሪካ ክኾን ይኽእል ትክክል ለይኾነ ክኾን ይኽእል ምንም ይኹን ምንም ልዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ስምዒታ ለከይ ጉዳእ ምሕላይ ናይ ሓላፍነት ምዃኑ ኣይትዘንግዕ ኣፍቃሪትካ ስለልኾነት እቲ ትሰምዖ ነገር ድማ ብባዕልኻ ኢኻ ክትቆጻጸሩን ክትፈትሑን ለለካ እምበይ ሕማቕ ልኾነ ነገር ወሲድካ ለኣክ ዘርዚርካ ክትነግራ ይብልካይ በተለይ ድማ ካብ ሰብ ልሰማዕካዮ ምክንያቱ ሲ ኣብ መብዛሕትኡ ፍቅራዊ ህይወት ክጅምሩ ተለዉ ሲ ናት ሓደ ሰብ ልተሓደ በቃ ብዙሓት ከምዚ ኮያ ነይራ ከምዚ ኮያ ነይራ ልብሉ ሰባትስ ኣይሰኣን እዩ ብህምዚ ድማ ብዙሓት ፍቅራዊ ህይወት ልፈርሱ እኒአው እዮም ብልሓለፈ ታሪክና ሰምዑ ስለዚ ከምዚኦም ዓይነት ነገራት ክትሰምዕ ተለካ ድማ ስኻሓወይ ብሱል ኮንካ ማቹር ኮንካ ለኣካ መንገር ተቆጢብካ ብናባዕልካ መንገዲ ክትፈትሖ ክትሙክር ኒኤካ ምክንያቱ ልሓለፈ ታሪካ ስለልኾነ እዚ ክትጥንቀቐሉ ለለካ ጉዳይ እዩ እታ ራብዒት ነጥብ ድማ ካልኦት ደቂ ኣንስትዮ ምስኣኹንካ ምድናቕ እዩ ዝኾነ ደስ ልብል ነገር ምስኣኹንካ እኮ ክትርኢ ትኽእል ኢኻ ነገር ግን ምስኣኹንካ ውይ ደስ ክብል ኣከዳድና ደስ ክብል ከምዚ ነገራ ኣጥዒሙላ ኣዕርኽታ ይኹና ኣሕዋታ ይኹና ብቻ ልኾነት ጓል ኣንስተይቲ ካብ ወፃኢ እስኻ ክትድንቕ ክትሰምዕ ፈጺማ ኣይትደሊ እዚ ክትሰምዖ ለይትደሊ ነገር ድማ እስኻ ክትደግመላን ክተዋግዓን ይብልካ ዋላ ፊልም ሰራሒት ትኾን ሽሕ ግዜ ድንቃ ምዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ምስ ኣፍቃሪትካ ኮንካ ግን ስለናያ ጽቡቕ ነገር ፈጺምካ ክትናገር ይብልካይ ንምንታይ ትናገር ደጋጊምካ ካሊእት ጓል ኣንስተይቲ ካሊእት ኣክተር ካሊእት ሙዚቀኛ ልኾነት ትኾን ጓል ኣንስተይቲ ምዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ኮንካ ክትድንቕ ተለካ ሓወይ ከቀሓሕረኩም ይኽእል እዩ ከበኣሰብኩም ላብ ለይኾነ ነገር ከእትወኩም ስለልኽእል እዚ ነገር እዚ ድማ ጽቡቕ ልማድ ስለለይኾነ ካብዚ ነገር እዚ ክትቁጠብ ኒኢካ እዚ ድማ ሓደ ብምስጥር ምሳኻ ክትሓዝ ለለዎ እዩ ዋላ ቆንጆ ትኹን ጽቡቕ ነገር ኣድንቕ ግን ኩሉ ነገር ብውሽጥኻ ክትገብሮኒ ኢካ ስለዚ ካሊእቲ ጓል ኣንስተይቲ ምስኣኹንካ ከይተድንቕ ተረዲኻ እንዲኻ ሓወይ ምክንያቱ ኣንሕና ደቂ ኣንስትዮ ኣብ መልክዕ ኣብ ኣድናቆት ፍሉይ ዝኾነ ስምዒት እዩ ለለና እዚ ክትገብር ተለካ እስኻ ምስኣኹንካ ካሊእቲ ጓል ኣንስተይቲ ክተድንቕ ተለካ ብደንቢ ጌራ ሕድሕድ ትብለን ነገራት እያ ትምዝግበን ስለዚ ምስኣ ኮይንካ ካሊእቲ ጓል ኣንስተይቲ ፈጺምካ ከይተድንቕ እቲ ሓምሸይቲ ነጥብ ድማ ልሕለፍካዮ ሕሉፍ ፍቕራዊ ህይወትካ ሕድሕድ
زرزر أبيلقى من نجار سلازر محاوي حلو في الخانة فقراوي هو تقدقها كم خاك تواقع تلقى إذا قال النستيت حد لبالقى يوم نجارات الناس سمعت عليكو قد غير قايون ياخ إذا قد مخزل نبرت فقرانيو يكو همز تكبر نيرا لا همزين قد نيرنا همز عينة نجار حليفنا تلقى حدا أي رسعي لا يبوتا يوليلا اللي كتحسب اللي كتنعقك غير خللقة مستأيكس خلينا برا ودي يخمودو هم لينا برا قريتقة هم بحد شقاك تجمر للك مزاقز للك يا قوال النستيتي الحلفة سلا الحلفة إزك تواقع تلقاقنا نور عدرقة لخونا معلت كاقاجيكم لا عوي بأس لا عوي مفل لايون كوزحكم سلا لخ سلا إيكس قاموقع دوبل سلا حلو سلا الحلفة فقرنيقة همزي كو تكبر نيرا همزي كو نقر نيرنا كتبل تلقى تلعبي بوتا السال حازو تمثيل أيو لسمع بزدما الأخوون لماد سلا لخونك الحلفة نجر حليف أيو من مكتل عليه والقي كتواقعي والقي سلنا إكس خانجر برقص كوت طيقك كايا تنلت طيقتك كاجن أحد ربي الخامل ليسخا بقى عاوزك تعطني إيكا قدايخا حلوف فقرنيا تنيرو كامالتي سلازي إذا عينة واقع زدما كقرني أو أبا خايقرة دقيمخا أي تواقعية إتاشات شيء تلقمت هو وسانيش ندورما السأل نجارس كميستر دكان ما قلنا كخوني خلنا بيسا ميستر يقول بتشال تفل عليه السخاء أوريدي نجارات كاني أتدكان ما قلنا والحلفة ميستر سلازي دكان ما قلنا أن الألغى الحلفة ميستر العلخة مو قاعد ما أدلا يخوني دسونا يولي إذا دما فزي مخاك تكورو لي بالخانة قريو لأنه حدا دك تواتيني أو بسلات لي خونسي إذا قال النستيت زيا فقرانيا أيو بك أبحاد خوين أين لا دكان ما قلنا ديو حلف ميستراتات النقرمو قونت أبلغات مالو ساعات وسخكو همزك يا أخي بزدك ما قلنا بزو قسلاكو قد وايداليو أفتمو فقر جيزين هالي لو واقع وواقعتات أبقى أسك خونتلو همز عينة نجار أوتيخا من نجار فاتي ما يدلي نور لأيو أب فقراوي هوت جيزين هالي دكان ما قلنا نجيركا ميستر نجيركا أب تو أسخلو همزك يا أخي أسخكو زقودي لكان يروي إلخا من نجار فاتي منورن محفر النجاريو لقوال النستيت يخوني أو خالي هوتون سلازي حاول إذا كتلعل تلقى إذا دك ما قلنا كتوت تلقى دما السايقونتي توارد الله لو على أخا قبرقات تقنس اللقان توارد اللقان مقنعتو أمين أيا نجرات كاني أزي ميسترزي وإذا دك ما قلنا زي امنت دما كافت فقر لمتأ سبوغ الخانة بحريو سلات النجارات كادك ما قلنا يخون ميستر من نجار محفرن عاد أيا في النورن سلا الخانة أزي فاتي مخاك تقورو لي بالخا عوي الخانة نتويو إذا دما بقال دون فاتي مخاك طلعو لي بالخا دخوم قلنا يلال نجارتك ميستر يلال نجارتك لبعلا وندقي مخا ملعال ويدما من نجار تقطب سلازي زوم النجار خالو ما عند شدش ميسترات لتفكر قال نستيتي فاتي مخا يتنجر مساخا كتان حلال لوم نجاراتيوم كتحاو للكا ميستراتيو هم يقنيهم وحسابي حواتي كافت لسمعكم ودما أو كمان تحساكم تحفلي كتبايا سكعزي أمتيكم حسابي فاتيكم لايك كيغوركم دما كي تواتو حسابي هم الفاتكم هم لتقمكم دما أي تراتري قطعل دما بدسلو البخالي حساب اسخاو نكانه تعمي يلفوتيكم حواتي تشاو